السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو هذه اللي راح نحلو فيها quelques exercices تاع l'algorithmique pour les débutants. Alors, نبداو directement l'exercice 1. L'exercice 1 يقول لنا donner les valeurs des variables a, b et c après exécution des instructions suivantes. Donc عندنا 3 variables a, b, c de type entier. وعندنا quelques opérations d'affectation. Donc هذه la flèche نسميوها opération d'affectation. واش دير l'opération d'affectation؟ l'expression اللي كاينه في الدروات تحسبها وتحطها في لا فاريابل اللي راهي على gauche. باغ اكزومبل هنايا l'affectation تحط 7 في a، هنايا تحط 17 في b، هنا تحط لا فالور دو b في a etc. دونك حنا واش نديرو المون تاع الالغوريثم تاعنا ونشوفو على fin de l'exécution، يعني بعد هذا كي نلحقو هنا تسمى كي نلحقو لا fin a b c واش يكون فيهم. دونك نبداو بون ندير باج جديدة هكذا. دونك a راح يكون بعد الانستركسيون الاولى راح يكون 7 و b بعد الانستركسيون الاولى راح يكون 17 ومن بعد a واش نديرو نحطو فيه لا فالور تاع b. واش هي هنا في الترويزيام انستركسيون نحطو لا فالور تاع b في a. دونك b راهو 17 دونك نحطو 17 في a. ومن بعد نديرو b reçoit a plus 5. دونك 17 plus 5 a plus 5 هي 17 a plus 5 دونك 17 plus 5 دونك راح تولي 22 هكذا. وبعد نديرو c reçoit a plus b. c reçoit a plus b دونك راح تولي 39. ومن بعد نديرو c reçoit b moins a. b moins a يسمى راح تولي 5. فوالا. دونك à la fin de l'algorithme هذا ال a راح يكون 17 و ال b راح يكون 22 و c راح يكون 5. هذه دوز انستركسيون الاخرين هادو نافيكتيو ل c a plus b ومن بعد نافيكتيو له b moins a. دونك لا دوزيام افيكتاسيون هذه راح تكرازي اللي قبلها. دونك شغل هذه لافيكتاسيون انوتيل مي بون لوبجيكتيف تاع ليكزارسيس هو انه تتعلموا لافيكتاسيون كيفاش تخدم. داكور باسيو للدوزيام اكزارسيس. الدوزيام اكزارسيس يقول لنا donner les valeurs des variables a et b après exécution des instructions suivantes. عندنا deux variables a et b de type entier. Donc هنا ما عندناش c. Donc a et b de type entier. La première instruction نحطو c في a. La deuxième instruction نحطو 2 في b. La troisième instruction نديرو a reçoit b. a reçoit la valeur de b. Donc la valeur de b هي 2 donc a يولي 2. ومن بعد نديرو b reçoit la valeur de a. La valeur de a هي 2 donc b يولي 2. إذا رماركيتو في الأول a و b كانوا 6 2 دركا ولاو 2 2. واش راه يقولنا هنايا les deux dernières instructions permettent-elles d'échanger les valeurs de a et b. est-ce que كي درنا هاد les deux instructions الاخرين est-ce que échangينا les valeurs de a et b؟ la réponse est non. a et b ولاو في زوج égal à 2. d'accord. donc voilà هنايا نكونو كملنا l'exercice 2. باسيو l'exercice 3. l'exercice 3 يقول لنا écrire un algorithme permettant d'échanger les valeurs de deux variables a et b. واش معناتها échanger les valeurs de deux variables a et b؟ معناتها كيما هنايا في l'exercice 2 يكون عندنا les variables a et b عندهم les valeurs par exemple 6 2 يوليو يتعكسو يولي a égale 2 و b égale 6. دونك نكتبو algorithme هكذا
كيفاش نكتبوا هذا الالغوريثم؟ نجيو هنا في لابارتي ديكلاراسيون نديكلاريو دو فاريابل، نديرو باغ اكزومبل فار، ما يهمش فار ولا فاريابل بيسك هنا سي ان الغوريثم، دونك نقدروا نكتبوا كيما نحبوا يعني ما كانش اون فاسون كوريكت ولا اون فاسون فوس كيفاش تكتب ان الغوريثم، سي جوست ان الغوريثم في ان لونغاج هيومان. دونك ا فيرغول بي دو بوين اونتي، هكذا باغ اكزومبل نديرو لا ديكلاراسيون. من بعد كيفاش نيشونجيو لي فالور تاع ا اي بي، كيفاش نحطو لا فالور تاع ا في بي ونحطو لا فالور تاع بي في ا. بون لا بروميير شوز لي تجيكم في بالكم بالك تقولوا لي نحطو نديرو ا رسوا بي اي بي رسوا ا. هاد لا ميثود شفنا بلي ما تمشيش باسكو شفناها هنا في ليكزارسيس دو هاي ليكم ا رسوا بي و بي رسوا ا ما مشاتش. واش لقينا في الاخر؟ لقينا ا و بي في زوج دو. واش يخصنا؟ ندير لكم لانالوجي مع ان اكزومبل ريال. ايماجينيو بلي عندنا زوج كيسان، واحد فيه غازوز واحد فيه جي، حبينا نحطو نبدلوه الغازوز نحطوها في الكاس الاخر والجي نحطوه في الكاس الاخر. كيفاش نديرو؟ ما نقدروش نديروهم هكذاك، ما نقدروش نبدلوه، ما نقدروش نحطو الغازوز فوق الجي ولا الجي فوق الغازوز، ما تصلحش. لازم لنا كاس طروازيام. كاس طروازيام كيفاش نديرو؟ نحطو الغازوز في الكاس طروازيام، من بعد نحطو الجي في الكاس اللي كانت فيه الغازوز، من بعد نحطو الغازوز في الكاس اللي كان فيه الجي. لازم هكذا. كيف هنايا نديرو اون تروازيام فاريابل نسميوها سي. دونك لازم لنا اون تروازيام فاريابل، لازم لنا حاجه باش نحطو فيها لو كونتوني طومبوريرمون. اون جينيرال تلقاو في لي زالغوريثم ولا في لي بروغرام واحد اخرين يديروا اون فاريابل يسميوها تامب، شغل طومبورير. بعد واش نديرو لا فاريابل طومبورير تاعنا رسوا باغ اكزومبل ا، ومن بعد مادام سوفغاردينا لا فالور تاع ا في تامب نقدروا نديرو ا رسوا بي، تما هكذا نكونو درنا لا فالور تاع ا في بي، لا فالور تاع بي في ا. واش بقى لنا دوك نديرو لا فالور تاع ا اي بي. منين نجيبو لا فالور تاع بي؟ لا فالور تاع لا فالور تاع ا، لا فالور تاع ا راهي في تامب، دونك نديرو هكذا تامب سي بون. هكذا نكونو درنا ليشونج. لو كان باغ اكزومبل لي فاريابل تاعنا ا اي بي نكونو قريناهم، نكونو انيسياليزيناهم هكذا ا ايكال 6 بي ايكال 2، نسيو نديرو ديرولمون هكذا. صح عندنا ا ايكال 6 بي ايكال 2 تامب نديرو ديرولمون تامب ايكال ا، دونك تامب يولي 6، ومن بعد ا رسوا بي تما ا يولي 2 بيسك بي راهو 2، ومن بعد بي رسوا تامب، تامب راهو 6. هاوليكم 6. واش لقينا في الاخر؟ لقينا بلي تعكسو ا ولا 2 بعد ما كان 6 و بي ولا 6 بعد ما كان 2. داكور. دونك هذه فيما يخص ليكزارسيس طاوة. جيسبر تكونوا فهمتوا. كاينه حاجه هنايا رمارك برك، تقدروا تعكسوا هنايا، تقدروا ديروا تامب ايكال بي ومن بعد هنا ديروا بي رسوا ا، تعكسوا بي رسوا ا اي ا رسوا تامب. دقيقه نفيريفي تامب رسوا بي، بي رسوا ا اي ا رسوا تامب. كي ديروا هكذا كي تعكسوا تمشي سي كيف تحطوا بي في تامب ومن بعد تحطوا ا في بي ومن بعد ا تعطوا له تامب ولا العكس، في زوج يمشيو. دونك خيروا وحده فيهم وطبقوها. وهاد لا ميثود تحتاجوها بزاف مادامكم تقراو الانفورماتيك ولا تخدموا في الانفورماتيك وتبروغراميو، تحتاجوا هاد لا تكنيك. اليوم لي فاريابل اللي تحبوا تيشونجيوهم سي دي زونتي، بصح غدوه راح يكونوا دي دوني بلوز امبورطونط. داكور. دونك ما لازمش تغلطوا في هاد لوبيراسيون. دوكا نديرو ليكزارسيس نيميرو 4. دونك هذا كان ليكزارسيس 3. L'exercice numéro 4 يقول لنا écrire un algorithme qui permet d'effectuer la saisie d'un nom, d'un prénom et afficher ensuite le nom complet. Donc la saisie d'un nom, d'un prénom et afficher ensuite le nom complet. Donc نحتاجو deux variables. نحتاجو une variable اسمها nom
ونحتاجو اون فاريابل اسمها برينو دو تيب شان. هنا تقدروا تكتبوا شان، تقدروا تكتبوا شان دو كاركتير كيما تحبوا. كيما قلت لكم هذا سي جوست ان الغوريثم ماهوش ان لونغاج دو بروغراماسيون. داكور. وعلى بالكم بلي لوبجيكتيف تاع ان الغوريثم هو تكتبوا برك سور بابي لا ميثود تاعكم، لا سوليوشن تاعكم، ماشي ان بروغرام. تسمى ما يهمش اذا ما درتوش بوين فيرغول ولا درتو ماجيسكول ولا مينيسكول ولا نسيتو فيرغول ولا ما يهمش، مش راح تتاثر لا سوليوشن. ليسونسيال لا سوليوشن تاعكم تكون كوريكت. الوغ كيفاش نقراو اكس؟ نديرو باغ اكزومبل لير اكس باردون نديرو لير نو باش نقراو لو نو، بعد نديرو لير برينو باش نقراو لو برينو، ومن بعد نافيشيو لو نون كومبلي. كيفاش نافيشيو لو نون كومبلي؟ تقدروا ديرو افيشي، تقدروا ديرو اكرير كيما تحبوا، سي جوست ان الغوريثم. داكور. انا راح ندير اكرير نون بلوس برينو، هذه هي لا سوليوشن. اكرير نون بلوس برينو. هذا بلوس هذا ماهوش بلوس تاع لي نومبر ا اي بي باغ اكزومبل، هذا بلوس تاع دي شان دو كي تابليك على دي شان دو كاركتير نسميه كونكاتيناسيون. واش هي لا كونكاتيناسيون؟ نلصقو شان دو كاركتير في شان دو كاركتير واحد اخرى، هذه هي لا كونكاتيناسيون. دونك هنا عندنا بروبليم باغ اكزومبل باغ اكزومبل نون برينو يكونوا ايغال ا الحاج. باغ اكزومبل لو نو هو الحاج و لو برينو هو الخضر. كي ديروا اكرير نون بلوس برينو واش كيفاش راح تخرج لكم؟ راح تخرج لكم هكذا الحاج الخضر، تخرج لكم لاصقه. واش يخص ان اسباس. كيفاش نديروا هذاك الاسباس؟ نديروا هكذا بلوس نديروا شان دو كاركتير، نكبر شويه العرض تاعي، نديروا شان دو كاركتير اسباس هكذا ديروا نون بلوس اسباس، هذه راهي شان دو كاركتير فيها ان اسباس لداخل بلوس برينو، هكذا يخرج لكم اسباس في لو نون تاعكم ما يخرجش لازق. دونك هذا en ce qui concerne l'exercice 4. L'exercice 5, écrire un algorithme qui demande un nombre entier à l'utilisateur, puis qui calcule et affiche le carré de ce nombre. Le carré تسمى المربع تاع العدد. تعطيولو 2 يخرج لكم 4، تعطيولو 4 يخرج لكم 16، تعطيولو 3 يخرج لكم 9 إلى آخره. صح نسيو نكتبو هذا الالغوريثم. نحتاجو دو فاريابل وحدة نسميوها إكس وفاريابل وحدة نسميوها كاري هكذا. دونك إكس نقراوه بالكلافي، دونك نديرو لير إكس ومن بعد نحسبو لو كاري تاع إكس. كيفاش نحسبو لو كاري تاع إكس؟ نديرو كاري برسوا إكس فوا إكس. ندير هكذا خير باش إكس هذيك ما تخلطلناش مع ما تبانش كشغل ملتيبليكاسيون، هكذا باش يكون باين خير. ولا نقدروا نديرو ان هكذا وخلاص. في ديس اسكو قالنا نومبر اونتي ولا ريال؟ ان نومبر اونتي. دونك فوالا دونك نديرو هنا نحي شحال برك ندير اونتي. دونك لير ان ومن بعد نحسبو لو كاري هكذا ان فوا ان ومن بعد نقولو اكرير نقولو باغ اكزومبل نبهيو شويه الالغوريثم تاعنا، نقولو le résultat est 2 points virgule 1. ما يهمش ليكريتور هذيك كيفاش تكتبوها، كيما قلت لكم سي جوست ان الغوريثم، ما تعطيولوش قيمه بزاف. المهم تفهموا واش راكم ديروا. تقراو لا فالور تاع ان، نحسبوا لو كاري ومن بعد نافيشيو لو ريزولتا اي كاري. هكا كاين بعض الملاحظات حبيت نديرهم هنايا. ممكن نتوما تخمو تقولوا
علاش ما نديروش هكذا ان على بويسونس دو. تقدروا ديروا هكذا كيما قلت لكم، سي جوست ان الغوريثم تكتبوا كيما تحبوا. تقدروا حتى ديروا فونكسيون كيما هذيك اللي كاينه في السي نورمالمون اذا مانيش غلط هكذا باو ان فيرغول دو تعطيكم ان على بويسونس دو. بصح انا علاش درت ان فوا ان باش نبسطوها برك. ان فوا ان تعطينا ان او كاري، خلاص ما كان له نعقدوها بزاف. داكور. وكاينه ملاحظه واحده اخرى هنايا، قبل ما ديروا ليغ ان تقدروا تقولوا اكرير donner un nombre entier هكذا باش يكون البروغرام تاعكم ليزي على هكا. داكور. هذا اذا تحبوا تباهي. Donc on fout l'exercice suivant, l'exercice 6. On dispose de trois variables A, B et C. Écrivez un algorithme transférant à B la valeur de A, à C la valeur de B et à A la valeur de C, quels que soient les contenus préalables de ces variables. Ça. Donc, trois variables A, B, C. نكتبو algorithme et transférer le contenu تاع B ل A transférant à B la valeur de A، تسمى la valeur de A تروح ل B و la valeur تاع B تروح ل C و la valeur تاع C تروح ل A، شغل سيركولار كيما يقولو. دونك نحيو هذا محتاجوش. عندنا A B C، تسمى la valeur تاع A تروح عند B و la valeur تاع B تروح عند C و la valeur تاع C تروح عند A. la valeur تاع C نقدرو نديرو هكذا تروح عند A. كيفاش نديرو هاد لا سوليوشن؟ دونك ديجا نديكلاريو لي فاريابل تاعنا، هو ما قالناش لو تيب نورمالمون، بصح حنا نفرضو بلي سي دي زونتي، بصح نفس الحل نفس البرانسيب يتابليكي على اي فاريابل ميمش عندو كاركتير ميم ريال اكسيتيرا. دونك نحطو ا في بي ونحطو بي في سي ونحطو سي في ا. دونك جو بونس كيف نديرو فاريابل temporaire كيما درنا قبل. ومن بعد واش نقول؟ نفرضو باغ اكزومبل ا ايكال 10 بي ايكال 7 سي ايكال 13. كيفاش نديرو لا سوليسيون تاعنا؟ ندخلو تامب، لازم ندخلو تامب. نديرو تامب ريسوا سي، تسمى نسوفغارديو في سي لا فالور، نسوفغارديو في تامب لا فالور تاع سي، بعد نقولو سي ريسوا بي. ما نخافوش لا فالور تاع سي تروح لنا باسكو راهي في تامب. دونك واش نديرو بي في سي ومن بعد نديرو ا في بي. كيفاش نديرو ا في بي؟ نديرو بي ريسوا ا. دونك درنا هاي ودرنا هادي بقات لنا هادي، دونك نديرو سي في ا. دونك نديرو ا ريسوا، منقدرش نديرو ريسوا سي باسكو سي راه فيه البي، نديرو ريسوا تامب بيسك تامب فيه لا فالور تاع سي. هاي لي داكور. دونك نديرو ا ريسوا تامب اللي هي لونسيان فالور تاع صح. نجربو نيكزيكيتيوها لا ميثود. نديرو لها ديرو المو ا ايكال بي ايكال سي ايكال، ولا نديرو هكذا خير. نديرو هنا هنا في الاول واش عندنا؟ عندنا ا 10 وعندنا بي 7 وعندنا سي 13. كي نديرو تامب ريسوا سي، هاي تامب تولي هي 13. طري بيان. ومن بعد نديرو سي ريسوا بي، تسمى سي نحطو فيها 7. من بعد نديرو بي ريسوا تسمى بي يولي 10. ومن بعد نديرو ا ريسوا تامب
نسيت أنا 3 أ رسوا تامبل يسمى يولي أ رسوا 3 وهذا هو المطلوب. قالنا نحطو البروغرام تاعنا واش يدير يترانسفيري بيترانسفيريها اي ترانسفيريه لبي و بي ترانسفيريه للسي سي ترانسفيريه للأ. هاي الأ ولا 13 ولا السي والبي ولا 10 اللي هو أ والسي ولا 7 اللي هو لونسيان فالور تاعو. دونك هذه هي لا سوليسيون تاع ليكزارسيس 6. Exercice 7. Écrire un algorithme qui permet d'affecter la saisie d'un nom, d'un prénom et afficher ensuite, d'effectuer la saisie d'un nom et d'un prénom et afficher ensuite le nom complet. Là, c'est le même exercice. Écrire un algorithme qui permet d'effectuer la saisie d'un nom, d'un prénom, afficher ensuite le nom complet. Donc, c'est l'exercice. Donc, c'était les exercices chapitre 2.